كيا ريو. شو مشكلتنا في السياره؟ مشكلتنا في السيارة مرة مرة ما تولعش. لما نخش عليها بالكمبيوتر شو نلقوا؟ نلقوا عطيتني fuel rail pressure low، اللي هو عندنا شنو اسمه الوقود فيه ضعف. ففي من اوقات انت بتمشي في راسك بان التشيبوله هي نفسها ما تنفعش، ومرات تكون قراءتها مش صحيحه. لكن كيف بنثبت ان القراءة صحيحه ولا لا؟ لازم نجو نقيسوا البومبتشي. ركبنا ساعة الضغط، المفترض بالنسبة للبومبة GDI توصل لل5 بار، 5 بار، والراجع يقعد ل3.5. باهي، فاحنا تو في الوقت الحالي بنولعوا. هذا التوليع قاعد وين ثابت؟ انه عليه اقل من 2 بار، اقل من 2 بار. يعني هنا مشكلتي في البومبة نفسها هي اللي عندنا فيها مشكلة، ما هيش في تشيبولة البنزين اللي هي تركب في المسطرة الرشاشات، مع العلم ان السيارة طبعا GDI. فمشكلتنا باذن الله ضعف في البومبتشي. نقول لكم اللي يصلي على الحبيب المصطفى يربح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.